في هذا الفيديو سوف نتحدث عن الإله ماعت، إله الحق والعدل والنظام في الكون في الأساطير المصرية القديمة. تم تمثيل الإله ماعت إله الحق والعدل على هيئة سيدة تعلو رأسها ريشة النعام، رمز العدالة، وفي إحدى يديها ممسكة مفتاح عنه، وفي يديها الأخرى صولجان الحكم. كما أن أحيانا يرمز لإله الحق والعدل بالريشة. كان للإله ماعت دور كبير في الحساب عند المصريين القدماء بعد الموت. كانت الإله ماعت تمثل لدى قدماء المصريين العدل والحق والنظام الكوني والخلق الطيب. وهذا تتنبأ ريشتها في محكمة الآخرة مركزا مميزا، حيث يقاس بالنسبة لريشة الحق ماعت وزن قلب الميت لمعرفة ما فعله الميت في دنياه من حياة صالحة مستقيمة تتفق مع الماعت. أما كان جبارا عصيا لا يؤتمن إليه كذبا، مما يذكر في كتاب الموتى عند قدماء المصريين وأنه عند حساب المتوفي في العالم الآخر كان قلب الميت يوضع على الميزان في كفة وريشة الإله ماعت في الكفة الأخرى، فإذا رجحت كفة الريشة فإنه يدخل الفردوس في معتقداتهم، وأما إذا رجحت كفة القلب فإنه يذهب إلى الفناء، والذي كانت المعتقدات المصرية القديمة تمثله على هيئة وحش مفترس. تخيله اسمه عمعمود، رأسه رأس التمساح وجسمه جسم الأسد، والجزء الخلفي له من جسم فرس النهر. وكان هيئة المحكمة في العالم الآخر تتكون من 42 قاضي وعدد أقاليم مصر، ويرأسهم أوزوريس. تصور قدماء المصريين عن يوم الحساب أن يصاحب أنوبيس الميت إلى قاعة المحكمة، ويبدأ القضاة في استجواب الميت عن أفعاله في الدنيا، وهل كان متبعا آل ماعت الطريق القويم أم كان من المذنبين. ويبدأ الميت في الدفاع عن نفسه يقول: لم أقتل أحد، ولم أفضح إنسانا، ولم أشكو عاملا لدى رئيس عمله، ولم أسرق، وقد كنت أطعم الفقير وأعطي ملبس للعريان، وكنت أساعد اليتامى والأرامل، وكنت أعطي العطشان ماء. ثم يبدأ القضاة في سؤاله عن معرفته بالآلهة، فكان عليه أن يذكر الآلهة بأسمائها وحذر أن ينسى واحد منهم. وكان كتاب الموتى الذي يوضع معه في القبر يساعده على تذكر وحفظ أسماء الآلهة المهمين أثناء تواجده في القبر. ثم يأتي وقت البعث ويذهب أنوبيس بالميت إلى عملية وزن القلب أمام ريشة معة الفصل في الأمر، فإذا نجح في ذلك يسموه صادق القول، بمعنى المغفور له، ويعيد تركيب قلبه في جسمه المحنط، ويعطوه ملابسا بيضاء زاهرة، ويدخل الجنة يلتحق فيها بزوجته ويساعدهما فيها خدم يسمون بوجكتي، أي مجيبون ويلبون طلباتهم. وإذا لم ينجح وطبق قلب الميت في الميزان يكون هالكا، حيث يكون معمود واقفا بجانب الميزان منتظرا لكي يلقوا إليه القلب المذنب فيلتهم على الفور، ويكون ذلك المصير النهائي للفقيد.